صباح الخير، كل سنة وانتم طيبين وأيام سعيدة إن شاء الله عليكم. هنعمل مع بعض النهاردة أجمل رقاق ممكن ناكله في العيد وفرحتنا بيه زي ما بنفرح بالظبط بعمايل الكحك والبسكوت. هنعمله بسهولة جدا جدا ومكوناته بسيطة، ما تتخدعوش بالأسعار اللي بره اللي ممكن تبقى غالية شوية، لا هنجهزه النهاردة في البيت وهيبقى أجمل وأحسن وأوفر بكتير من الجاهز. الكمية اللي هشتغل عليها هي دلوقتي نص كيلو من الدقيق، ممكن نضاعف الكمية يبقى كيلو، يبقى 2 كيلو زي ما تحبوا. اللي هيبدأ معايا بنص كيلو هيحط نفس المقادير اللي انا هحطها دلوقتي. انا نخلت الدقيق الاول، بعد كده هضيف له الملح والسكر، نص معلقه ملح ومعلقه صغيره من السكر. السكر مش هيبان لكن هو هيظبط مع الملح طعم العجينه، بس علشان ما نحسش انها مديه على العيش شويه. يبقى انا حطيت الملح والدقيق، وهستخدم بس معلقتين من الزيت او معلقتين من السمن. طب بالنسبه هنعجن بايه؟ هنعجن بميه دافيه فقط، مش هنعجن بلبن. المهم الميه تكون دافيه، وهنزل شويه شويه، ممكن ياخد مني كوبايه وربع، كوبايه ونص حسب تشرب العجين او تقبله للميه. وهنقلب بالراحه، المهم نعجن لحد ما يدينا عجينه متماسكه ما تكونش بتلزق، اقدر اتحكم فيها واشكلها براحتي. انا ضفت الميه على مرتين، وهبدا الم العجينه بايدينا بسباتيولا باي حاجه. المهم اشرب الدقيق ده للميه كويس جدا، وهضيف الزيت. ممكن اضيفه في مرحله العجن دي او اضيفه وانا بحط الملح والسكر عادي جدا، يعني مش لازم الترتيب، ممكن نحطه قبل الميه بعد الميه. المهم نحط معلقتين من الزيت او معلقتين من السمنه، دي بس الماده الدهنيه اللي هنستخدمها. مفيش خميره، مفيش بيكنج باودر، مفيش بيض، مفيش اي حاجه تانية، لان انا لو اديناه بيض ولبن هيقلب بقى على كريب وعلى حاجات تانية بعيده خالص عن الرقاق. وهبدا الم العجينه زي ما انتم شايفين، البوله نطفت ما بقاش فيها حاجه، والعجينه بقت متماسكه. وهاخدها اشكلها فورا، هقطعها كرات صغيره حسب حجم الرقاقه اللي انتوا عايزينها يكون حجم الكرة. يعني كرة العجين لما تصغروها هتديكوا رقاقة معقولة، يعني جميلة، مش صغيرة. ولو كبرناها وعايزين رقاقة كبيرة جدا نقدر نكبر كرة العجين. انا هقطع النص كيلو ده على 12 كرة، وده حجم ممتاز وحجم كبير مش صغير، يعني يعمل صينية مقاسها كويس، مقاسها كبير. ممكن تصغروا شوية لو تعمل معاكوا حوالي 14 15 واحدة. ده شكل كرة العجين وحجمها. هنسيبها بقى ترتاح حوالي ساعة الا ربع. مفيش تخمير خالص، بس الوقت اللي هنسيبها ترتاح فيه هو اللي هيساعدنا على الفرد. وبعد كده هنبدأ ناخد واحدة واحدة نفردها بالنشابة. وهقول لكم على كام تركية كده تخلوا بالكم منهم علشان ما تبصوا منكم العجينة او تخسروا العجين. فهناخد واحدة واحدة. اول واحدة كورناها هي اللي هنبدأ بيها. اول تركية معانا ان احنا لازم نرش شوية دقيق كويسين فوق العجينة وتحت العجينة، يعني علشان نفردها كويس هنرش فوق وتحت بكمية كويسة من الدقيق علشان اضمن انها ما تلزقش. لو احنا اول مرة لسه بنعمل الرقاق في البيت هنفرد واحدة واحدة عادي جدا، وبعد ما هفردها هشيلها واغطيها، لان العجينة هنا هتنشف بالظبط زي عجينة الجلاش لو سيبناها مكشوفة. يعني انا هفردها السمك اللي تحبوه والحجم اللي تحبوه، بعد كده بنشيلها على فوطة او حاجة ونغطيها. انا علشان يعني عايزه انجز، فانا كتير بحط 2 أو 3 فوق بعض، مفيش مشكله. المهم افصل بينهم بشويه من الدقيق عشان مفيش طبقه تلزق في التانية. وفي النهايه هوريهم لكم عادي جدا هيفصلوا من بعض، مفيش اي مشكله. لكن انتوا لو قلقانين شويه لا، تقدروا تشتغلوا واحده واحده. انا هنا فردت 2 كورتين تقريبا قد بعض في الحجم، وهفصل بينهم بطبقه كويسه من الدقيق، وهحط العجينتين على بعض وابدا افرد الاتنين مع بعض. ده بيختصر معايا وبيسعف معايا في الوقت بصراحه، لما بكون يعني هعمل ورايا شغل كتير او هعمل مثلا كميه كبيره وعايزه اخلص بسرعه، بنعمل طبقتين او 3 فوق بعض. المهم يكون في دقيق، وهبدا افرد واحده واحده، ونراعي دايما ان يكون في دقيق على الوش كده واحنا بنفرد علشان ما يلزقش مننا. كبروا بقى حجم الرقاقه او صغروها حسب حجم الحاجه اللي هنخبز فيها. انا طبعا طاسه الخبز اللي هخبز فيها صغيره شويه فرق، ونسيت وكبرت شويه الرقاقه فجت حجمها اكبر شويه من طاسه الخبز.
فكنت بحاول انا الم العجينه شويه جوه الطاسه، يعني احاول انزل الحروف شويه عشان اتجنب حكايه ان الرقايه جت كبيره معايا. انتوا تقدروا تصغروا شويه لو الطاسه اللي هتخبزوا فيها صغيره. شايفين مفيش واحده لزقت في التانية، الاتنين فاصلين عن بعض جدا ما شاء الله، جميل جدا ومتماسك. مفيش واحده اتقطعت، مفيش واحده جرى لها حاجه. وارد ان ممكن يتقطع معانا اي حاجه، مفيش مشكله عادي يعني. لكن لو هتفردوا بالطريقه دي حطوا طبقات من الدقيق بين كل واحده والتانية، وبعد ما تفردوها نفضوها كويس من الدقيق قبل ما تتخبز. ممكن نخبزه في صينيه وندخله الفرن، بس انتبهوا على طول عشان هو ما بياخدش وقت. خلاص هكمل الكميه كلها وهغطيها، وبعد كده نبدا نخبز واحده واحده. اللي بدانا بيها الاول هنخبزها على طول. دي الطاسه اللي هخبز فيها. طبعا واضح ان العجينه اكبر شويه، مش مشكله. هحاول انا الم العجينه جوه الطاسه شويه كده، والنار تكون هاديه، بلاش نار حاميه علشان ما يتحرقش مني اول ما ينزل. تتحكموا في تسويه الرقاق على النار. ممكن مجرد ما تتشمع معانا وتتماسك من كل الجوانب خلاص ترفعوها عن النار، وكده يبقى عملنا رقاق طري. عايزينه يبقى ناشف شويه، بين الطري والناشف كده. تقدروا تستنوا عليه شويه لما يبدا ياخد لون احمر بسيط زي ما انتم شايفين كده. النقط الحمراء الجميله اللي في النص دي، الرقاق هنا بين الطري وبين الناشف. يعني انتوا ممكن هنا تسووه وتخلوه طري، بس مجرد ما العجينه تتماسك معاكم ما تبقاش عجين، وتشيلوه على طول وتغطوه، او تنشفوه شويه في الطاسه بحيث يتماسك اكتر. وده يعني هيبقى ايه، ميكس بين الاتنين، طري وناشف في نفس الوقت. بس صدقوني الطعم رائع، الطعم رائع. مكوناته بسيطه واقتصادي ومش مكلف. يعني لو نسينا نشتري بقى الرقاق او ما جهزناش رقاق للعيد، لا ممكن نقوم نعمله حالا بنص كيلو من الرقاق. هتعملوا بيه نص كيلو من الدقيق، هتعملوا بيه صينيه رقاق محترمه جدا وجميله جدا جدا، وما بياخدش اي وقت. يعني ممكن حتى الولاد يساعدونا في المطبخ واحنا شغالين كده، حتى عشان يحسوا ببهجه العيد وجماله. انا بخبز في الطاسه التانية، والطاسه دي برضو علشان اسعف في الوقت. ودي الرقاق اللي طلع معايا ما شاء الله عمل لي 12 واحده كويسين جدا. ممكن كنت اصغر العجينه ويطلع معايا اكتر من كده، بس كده كويس قوي. ان شاء الله تعملوه تاكلوه بالف هنا وشفا. كل سنه وانتم طيبين واوقات سعيده عليكم جميعا يا رب، وان شاء الله تقضوا عيد وانتم فرحانين ومبسوطين. اشوفكم على خير ان شاء الله. ما تنسوش لايك والشير للفيديو. استنوني فيديو جديد. سلام عليكم.